فالكحة عرض وليس مرض. الكحة عرض وليس مرض. عيب قوي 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 ان احنا في سنة 2021 واللي يكح يروح يجيب دواء كحة من الأجزخان. عيب جدا، لان هو هيضيع الكحة، والكحة دي نعمة كبيرة جدا من ربنا. نعمة كبيرة جدا هتكلم عليها. بس للكحة أسباب عديدة، فما نقدرش ان انا ابقى كحة طب هات دواء كحة يضيع الكحة. طيب عندي صداع، طب انا عندي مليون دواء يضيع الصداع. طب افرض ورم في المخ راح العيان. عشان كده بحذر ل10 مرة وال100 مرة ممنوع علاج الأعراض. عندي مغص ما اخدش دواء مغص، هيضيع المغص إلا الدكتور اللي يكتبه، أو مغص معتاد ولو معتدل ولا أي حاجة. لا نعالج أعراض. فالكحة عرض لها أسباب كثيرة جدا جدا، تبدأ بحالة نفسية وتنتهي بالسرطانات. فبص حضرتك بقى اولها ايه واخرها ايه. ومرا بالالتهاب الشعبي والالتهاب الرئوي والالتهاب البلوري وميه وهبوط في القلب. اسباب ده سؤال في بكالوريوس وحضرتك عارف انت ساقط ثالثه. انا لسه ساقط مفيش فايده هي مش هنجح. انت ما شفتوش لسه. بس يعني دوب يعني سؤال. عندي امل لسه. اتكلم عن الكحه. الكحه بقى انواع كتيره جدا، منها كحه جافه الناس كلها عارفاها، يفضل يكح وما يطلعش بلغم. بنسميها كحه جافه او كحه ناشفه. وفي كحه ببلغم بقى. والكحه مبلغم نوعين كبار جدا. بلغم العين ما حسبوش، كل شويه يطلع كلينكس. وبلغم بقى كميه. دول 4 امراض لوحدهم، اللي هو البلغم الكتير قوي ده. مثلا خراج الرئه، اهو ده بيكح بس وعنده بلغم كميه كبيره، ونعمل له الابحاث يطلع خراج رئه وجايز عايز جراحه. وبدا بكحه خفيفه جدا جدا يعني. في كحه تانية اللي هي الكحه الناشفه. الكحه الناشفه تكون حاجه مضايقه القصبه الهوائيه مش الرئه. حاجه مضايقاها. يعني حضرتك لو جبت اي حاجه تضغط على القصبه الهوائيه تكح كحه ناشفه مزعجه، صوتها مزعج فظيع، له رنين عجيب. يعني حضرتك تقدر تشخصه وانت في الاوضه الثانيه. بيبان الراجل ده القصبه الهوائيه بتاعته مضغوطه. يقول لك الحاج كحته وحشه رنينها وحش قوي. فقد يكون غدد في الصدر ضغطه على القصبه الهوائيه بتعمل الكحه اللي بتكلم عليها ناشفه ورنين كده. في كحه جميله جدا بقى اسمها باركينج كف. يعني ايه؟ نباح. باركينج مش باركينج، مش بالبي، بالبي. باركينج اللي هو الكلب لما يهوى. طب الكلب يهوى امتى؟ لو شاف ناس. هو دي هستيريا، عنده كحه نفسيه لا تحدث الا في وجود ناس سميعه. يعني حضرتك تلاقي العيان هو بيضطرب اضطراب ما يفضل يعبر عنه بالكحه نفسيه. كحه نفسيه عايزه دكتور نفسي، مش محتاجين، مالناش دعوه بيها. بس هم شخصها صح. دي اللي هي ايه بقى؟ نوع من انواع الكحه الناشفه. اللي نوع من انواع الكحه الناشفه اللي هي من غير بلغم. الكحه قد تكون، يعني في ناس كتير جدا تشتكي من كحه زي الرغاوي، يطلع رغاوي من بقه. دي بتبقى غالبا هبوط في القلب، هبوط في الجهه اليسرى للقلب. شوف حضرتك قلب وجاي العيان يقول انا بكح، الدكتور بيقول انا بكح يعني ما بيقولوش اي حاجه ثانيه. لكن عاده مصحوب نهجان شديد جدا، ما يقدرش يطلع 5 6 سنين. في اعراض ثانيه ما يقدرش ينام فيها. عرض منها. نسال بقى انت بتكح؟ اصل هو داخل العياده انا بكح، متضايق من الكحه. ساعات بقى يضلل الدكتور. انت بتدخن؟ بدخن. خلاص تبقى السجاير. ده في زمان خالص واتلغت سنه 70 حاجه اسمها سموكرز كف. يعني كحه المدخنين لغوها. مفيش حاجه كده، مفيش حاجه اسمها كده خالص، لان المدخن اذا كح تبقى فيه مشكله. يقول لك لا اصل ده بيدخن. لا، ليه؟ كان تضيع مع هذه الكلمه امراض كثيره جدا جدا. منها الاورام. ورم الرئه
اللي هو احنا بنبحث عنه بدري، بنخاف لأن منه. علاجه سهل جدا لو بدري، اكتشف مبكرا. لو بدري. له اعراض كثيره جدا جدا. تشخيص ورم الرئه قد يكون صدفه، بيعمل اشعه الصدر عشان خايفين يكون عنده كورونا، يطلع عنده الورم. ده حظه حلو قوي، بدري، حظه حلو جدا، لسه ما جابش اعراض، لا كح دم ولا توجع ولا كح ولا نهج ولا اي حاجه. ده احسن مرحله نشوف فيها المريض بتاع سرطان الرئه، اكتشاف صدفه. هو حضرتك تنصح مثلا من سن كام يبدا الانسان زي ما بننصح السيدات سرطان الثدي، بالنسبه للناس عموما سيدات المدخن لازم يعمل اشعه صدر كل 6 اشهر. تمام، المدخن يعمل اشعه صدر كل 6 اشهر. اشعه ابيض واسود دي العاديه، اشعه عاديه خالص. طيب بيبان في اي حاجه تشكك اعمل له اشعه مقطعيه. طب مش مدخن؟ كل سنه مره. رجل او سيده؟ رجل او سيده. في بدايه سن؟ من 40. هو مش مكتوب الكلام ده. بعد 70 مش مهم بقى ولا؟ لا. على فكره في بيبرز كتير اللي وصل ل 70 يعمل اي حاجه بقى. يعمل اللي هو عايزه، ما عندوش مشكله يعني. خلاص. ما دام وصل 70 سليم هيكمل يعني. انما اللي عنده سكر وصل 70 ده كتر خيره، اللي عنده ضغط وصل 70 كتر خيره ويحافظ على نفسه. انما ما عندوش اي حاجه عند 70 ده حلو قوي، رجل لذيذ يعني. كويس. طب نرجع بقى، امتى الواحد يكح يعني يتعامل معاه بهدوء، وامتى لابد لما يكح فورا؟ اذا كح ورقش في ريحه الدم جري على طول. هو ده اول ما بيشوف الدم بينزل بالبيجامه. ما هو اللي بيحرك العيان يا استاذ محمود في مصر، مش هقول في العالم، اللي بيحرك العيان في مصر حاجتين مهمين جدا، الالم والدم. مظبوط طبعا. بس يعني الانتفاخ بيجي لنا بعد سنه. يعني تسال واحد انت عندك انتفاخ ده بقى دي، يقول لك من 5 سنين. طب ما جيتش ليه من 5 سنين؟ صحيح. ما هو بيتعالج بقى، وقريبه بيقول له، زميله بيقول له خد فحم، عنده دكاتره كتير حواليه يعني. خد فحم وهتبقى لذيذ. فوجود الكحه معاها بلغم معرق بدم، معرق او دم فرانك كده، ده على الدكتور ده تمام.